كنتمنى تكونوا في احوال طيبه ان شاء الله يا ربي. اليوم جيت نشارك معكم واحد البلوغ يعني واحد الخريجه صراحه غزاله. كنتمنى لو كنتم معايا معليه مره اخرى ان شاء الله. حاولت نشارك معكم بعض اللقطات اللي زوينه. هاد الخريجه عملناها لمولاي عبد السلام، يعني طلعنا من طنجة لمولاي عبد السلام وختمتها في جبل الحبيب. المهم اليوم غنعطيكم واحد التعريف على مولاي عبد السلام، وفي نفس الوقت نساريكم معايا في بلايص ديال مولاي عبد السلام، ماشي كلشي ولكن هي بعض اللقطات. كنتمنى تعجبكم هاد الخريجه، وما تنسونيش بلاي لايك والتعاليق ديالكم والاشتراكات طبعا والبارطاج مع صحابكم وحبابكم مع الناس اللي كتبغيوهم. طبعا ما نطولش عليكم، نخليكم مع المناظر مع كل شيء. طبعا اليوم هنايا الصراحه كنجي على الجوع، حيت كما كتشوفوا معايا كان مازال الصباح خرجنا من الدار، خرجنا مع ديك السود ملي وصلنا لهنايا مع ديك 12 يعني مع الوقيته ديال الغدا، لحقاش كانت البلوكاج الطريق عامره. مع المخزن كان في الطريق بزاف، مع الجو نتوما عارفين مازال الاجواء مخسره شويه على حساب كورونا وهادشي. ومن بعد تغدينا وصافي، ومن بعد طلعت من فوق، طلعت البلاصه ديال مولاي عبد السلام فين كاين هو، وهادشي اللي كاين. نتوما كتشوفوا معايا واحد المناظر زوينه عندهم تما بعض البلايص. الصراحه غزالين ما شاء الله، عندهم شي مناظر طبيعه. باقي مازال عندهم داكشي مازال قديم شويه، يعني مازال عندهم داك الديار ديال السقف وداكشي عندهم الصراحه داكشي زوين، وحتى الجو كان زوين. كان واخا القيله كانت عندهم شويه ديال البروده. وشاركت معكم فبالنسبه هنايا كاين السوق ديال مولاي عبد السلام كما كتعرفوا، كاين فيه الحويجات، كاين فيه الالعاب ديال العيال الصغار، فيه ديك منيكشات الدبيجات وداكشي الى اخره، يعني الحيلي الحوايج ديال الصوف. اي واحد بغى شي حاجه يقدر يشريها، يعني السوق فيه كل شيء موجود متوفر. معروف السوق ديال مولاي عبد السلام فيه الحلوى طبعا اللي كيبغي يشريها. نتوما كتشوفوا معايا هنايا الشواشي، هنايا كل شيء. فبالنسبه مولاي عبد السلام هو بولد عبد السلام بن مشيش، تزاد في عام 1163 وتوفى في 1228. عاش في زمن الخلافة الموحدية. ولد منطقة بني عروس بالقرب من مدينة طنجة، وهو انتقل من بعد يعيش بجبل العالم قرب العرائش، وهناك توفي، حيث يوجد ضريحه بعد أحد أعلام الصوفية. يعني ترعرع وكل شيء في بني عروس، يعني كاين بلاصتو تما، عاش تما، حياته تقريبا بناها كامله تما. هذه هي التعريف ديال مولاي عبد السلام، يعني البلاصه اللي نقام فيها الضريح ديالو، اللي كل شيء كيطلع نتما، بالاخص في المواسم كيصايبوا كما كنقولوا العمارات، كيصايبوا بزاف ديال الحوايج يعني، وبالاخص هو ديما كيكون عامر، ما كيخواش، دائما كيكون كيحتوي على عدد كبير ديال الناس. كاين الناس كتعتقد بديك الاعتقادات، يعني كيمشيو يزوروا، كيبقاو يدعيو، المهم بزاف ديال الحوايج. هادشي اللي كاين. نخليكم مع تتمه ديال الفيديو، كنتمنى الفيديو يعجبكم ديال اليوم. وما تنسونيش بلي لايك وتعليق ديالكم وبارطاج. المهم نخليكم دابا ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله، والان الى